Salam alaikum. Donc, اليوم أخي درت لكم ce qu'on appelle درت واحد الورقة. C'est une publication qui concerne l'aide juridictionnelle. Donc كيما راكم تشوفوا هاد لاباج هادي، هاد الإنسان هذا دار لا دوموند تاعو، دارها في ديسمبر، عطاوها له le 4 mars 2021. Notification d'une décision rendue par le bureau d'aide juridictionnelle pour obtenir l'aide totale. Bon, حنا رانا عارفين باللي الناس اللي مديرين لي زاكسيون ديكلاراتوار باش يجيب حقه. علاش؟ خاطر باش كان بزاف الناس اللي داروا لهم لارتيكل 30-3، ولكن لارتيكل 30-3 راهم يديروها للناس كل لاش تا عنده حق. خاطر باش هذاك سو ني با ان جوج اللي يخدم في لوبول دو لا ناسيوناليتي، سي ان سامبل فونكسيونير، ان سامبل فونكسيونير اللي يعرف القوانين داكور، بصح ماهيش خدمته باش يعطيلك يعني سكون ابل باش هو يحكم عليك تسال ولا ما تسالش. شكون اللي يقولها لك؟ هذيك يقولها لك جوج. سي بور سيت ريزون كيل فو فير سكون ابل اون اكسيون ديكلاراتوار. كاين اللي عندهم الصوارد، كاين اللي ما عندهمش. اللي ما عندهمش باش ما يخسرش مادام الاخر اللي يعطيوه له لا جوريديكسيونيل، مادام راح يمدوا له افوكا ومادام راح يمدوا له ان يوسير جوستيس، سي فو با يبخل روحو. اللي يعرف يديرها روحو طون ميو، اللي ما عرفش يديرها كاين ناس اللي يقدروا يعاونوه باش يدير لا دوموند ديت جوريديكسيونيل تاعو باش تجيه في اقرب وقت. مالا اليوم راني درت هاد voilà, décision d'aide juridictionnelle, etc. Le président statuant le 18 février 2021 sur la demande présentée le 14 décembre. Ça m'a quitté le 14 décembre, 14 janvier, 14 février, شهرين. حكم شهرين، تسمى هذا الإنسان هذا عطاو له l'aide juridictionnelle تاعو في شهرين. دونك كي تحسب البرية تاعك تمشي شهر ومن بعد يدرسوها ومن بعد يعطولك لا جوريديكسيونيل ومن بعد يعاودوا يرسلوا لك الجزائر شهر واحد اخر. دونك نورمالمون اون فري دوموند ديت جوريديكسيونيل ما تفوتش 4 شهور. بس اليوم هاد لا فيديو هادي يعني ما عاودتش نديرها، درتها يعني باش نعت الناس باللي هاو كيفاش يديروا لا دوموند ديت جوريديكسيونيل، فوالا كومون سا سباس اكسيتيرا اكسيتيرا. ولكن لقيت ان كومونتير ما عجبنيش. سي بور سيت ريزون لي الكومونتير هذا جاي من عند واحد يسموه نسيم عدنان. واش كتب لي؟ كتب لي à quoi ça servira l'aide juridictionnelle si on n'a pas les éléments de la possession d'état. tout ça c'est des conneries. مالا هذا الانسان هذا راح نجاوبو انا نقول له كون سي توا، خاطر ماش انت لكان ما تعرفش واش هي لا بوسيسيون ديتا. ديجا باين على تصويرتك باللي تو ان غامان، باللي راك طفل صغير. En plus de ça طليت على لي زيكري تاعك، ما تقدرش تكتب اون سول لين بلا ما دير فيها دي فوت دورتوغراف. من بعد تخربشت على هاد نسيم عدنان هذا. واش لقيتو؟ لقيت لاباج تاعو، استنى وين راهي. واش لقيتو يدير تابع لي زونسيان كومباتون دو لارمي فرونسيز، قاعد يسكروكي في الناس، يقول لهم ارواحوا وانا ندير لكم تفتيش تاع لي ديكري وانا هكا وكلش. هاي لاباج تاعو نسيم عدنان. اون بليس دو سا يبرح للناس، يقول لهم لا كان كاش فيكم اللي يفتشوا على لي ديكري وعلى الامور هادو راني موجود، انا ندير لكم تفتيش. دونك هذا الانسان هذا انا ما حوشتش عليه، انا راني مديت معلومات، المعلومات تاعي سون غراتوي. لوثنتيفيكاسيون تاع لي ديكري خاطر ماش هو لا كان يشوف لا ديك الاخر كيفاش يسموها لا جوريديكسيونيل، لا كان هو يشوف فيها ça vaut rien du tout. c'est pas la peine de demander de l'aide juridictionnelle على جال لا بوسيسيون ديتا. ما حتى هو مادام قاعد يفتش في لي ديكري تاع الناس اللي زادوا في عام 1800. علاش قاعد يفتش لهم في لي ديكري؟ ce sont des décrets qui datent d'un siècle et demi. أو قاعد يبرح أو قاعد يدير في لا بوبليسيتي منا. ودايور استنى ترى بون بيان سور هابيتاب جايه
etc., etc. À propos, donc, جبتها قبيلة وين راحت les anciens combattants. donc وين راحت استناو نرجعوا ناريير برك. فوالا هاو مسيو عدنان واش قاعد يكتب. Bonsoir à toutes et à tous. Notre recherche se poursuit toujours sur les archives françaises. Déjà là, كاينة. Nos recherches, c'est pas notre recherche. Se poursuivent. Moi, je se poursuis. Les archives, c'est féminin, donc normalement, يكتب française, راح هو كتبها français. Sauf que nos clients, qu'ils savent que ce n'est pas du tout facile. قال لك احنا رانا نتعبوا باش نديروا لكم تفتيش على البوبينات وعلى لي ميكروفيلم و des endroits différents. Moi, je différents. À Paris, Marseille, Lyon, Saint-Étienne. يعني سبحان الله انتم sans négliger. négliger كتبها au passé composé وهي راهي passé normalement يكتبها l'infinitif ويقول لك البيرو تاعنا هو الوحيد qui fera des recherches gratuites sans avance. donc كي تعود une recherche gratuite تاع واش l'avance هذه اللي يحكي عليها soit c'est gratuit soit c'est payant sans avance. et le seul qui remet les décrets en main propre et devant un notaire. décret ما يتندرش على يد النوتير. مالا اليوم لا فيديو هذه يعني باش نعطيلكم الطريقه تاع الناس هذو كيفاش قاعدين يخدموا. يديروا لكم لي ديكري ما يتمدوش في امان بروبر. لو ديكري اي واحد عنده ورقه اللي مكتوب فيها باللي جدو ولا جد جدو ولا باباه ولا اي واحد عنده ورقه يعطيو له فوتوكوبي يقولوا له هاك رانا لقينا لا فوتوكوبي هذه راك تسال في الجنسيه. الورقه هذه راهي ماهيش فالابل. باش تكون فالابل لازم الانسان هذا اللي يدير لا ريشيرش تاعو معايا انا نقول لك خويا لقيت لك الديكري تاعك عندك حق تشرط عليا تقول لي ما نسحقش انا الديكري هذا اللي جبته لي انت. الديكري هذا معليش راكي لقيتو في لاباز دو دوني تاعك بصح بالنسبه لي انا لازم لي وثيقه رسميه. كاسك سا فو دير سا فو دير باللي الورقه هذه لا فوتوكوبي غدوه كي دير بها اون دوموند دو سي ان اف ما يستعرفوش بها يطيشوها لك يقولوا لك vous n'avez pas fourni la preuve que votre parent a la nationalité française. في هذه الحاله واش دير؟ اي واحد اللي يدير تفتيش تاع الديكري لازم كي ما يلقالكش او ما يلقالكش بصح كي يلقالك لازم تشرط عليه يجيب لك لوريجينال هذا منين تجيبوه من عند المينيستير دو لانتيريور. دونك كي يعودوا يبرحوا لكم يقولوا لكم حنا نديروا لكم تفتيش ويطيش لك ورقه وانت تدبر راسك تسمى ما خدم والو. نو يلقى لك ديكري باللي مسجل في لاباز دو دوني لازم هو كي عاد هو يبرح في روحه اوتوماتيكمون يقول لك ما ندومونديوش لي زافونس. كي يحب يسلك عليك اشرط عليه قول له خويا يا اخي الورقه هذه لقيتها موجوده في فرنسا جيب لي لوريجينال تاعها. كي تجيب لي لوريجينال تاعها ويكون فيها الكاشي ثم نخلص خويا. علاش؟ خاطر ما لي زوريجينو ما يبعثوهم لكش من اليد لليد. لي زوريجينو كي يجيو من فرنسا راهم يجيو على الطريق القنصليه. هذه هي لا غارونتي تاعك. الورقه تاعك كي تجيك على يد لو كونسولا دو فرانس en Algérie ولا au Maroc ولا en Tunisie عندك لا غارونتي 100% باللي الورقه تاعك رسميه. ثم كي يكون فيها لو كاشي دو كونسولا دو فرانس et le cachet du ministère de l'Intérieur ثم عندك حق باش دير اون دوموند دو سي ان اف. هذا الشيء اللي بغيت نقوله. دونك لي ليست هادو اللي يديروا فيهم قادة بن سايح قدور قالان كاتب هادو كل سا سير ا ريان لو كان ما يكونش ورقه اوريجينال. هاو donc يقول لك on vous lance une autre liste des personnes qui sont apparues au cours de nos recherches manuelles sur les archives françaises. هذه كذبه. هذه واش سمو يعطي لك الاخر كي يقول لك عبد الله علي بن عبد الله ني كذا كذا في لي زارشيف قدر تلقى الاسامي هادو تاع جماعه الجيش.
احنا رانا نحتاجو لي ليست تاع الناس لي ناتوراليزي، لازم تكون مكتوبه ناتوراليزاسيون فرونسيز. ما تحطليش انا تيرايور ولا تحط لي بلي هاو خدم حل بيسري ولا دار هذيك ولا دار هذيك. دونك هاد لي ليست هادو كل سي دي فوس ليست، يقدر يجيبهم حتى من لو ريبرتوار تاع الجماعه اللي ماتوا في اجل فرنسا. ولا انا واش كاتب لي؟ قال لك واش كاتب à quoi ça servira l'aide juridictionnelle si on n'a pas les éléments de la possession d'État? Tout ça, c'est des conneries. Donc هاد الإنسان هذا يقول لك بلي المساعدة القضائية ما عندها حتى معنى، خاطر ما عندناش حل تاع لا بوسيسيون ديتا، وهو قاعد يبرح على دي ديكري اللي عندهم 2 قرون. فهمتوني؟ دونك هاد الناس هادو ناس معدنان هذا ما نعرفوش، بصح يقول لك membre du groupe les anciens combattants de l'armée française. دونك لهنا وين فهمت باللي ما الناس هادو ما يحبوش الحقيقه، ما يحوش على حاجه تاع لا فيريتي، موالفوا قبل يبلعطوا الناس وباقيين مازالوا شغل ديرونجيتهم. فوالا سي كوم سا كو سا سباس. يشوفوا يخدم مع لي بلوتو موجود في لي زونسيان كومباتون و سيرتيفيكا دو ناسيوناليتي فرونسيز. دونك عدنان هذا ما نعرفوش انا واش يكون، بصح باين باللي ناس هادو كش ما راهم حلين بيروات في بجايه ويتمسخروا بالناس، ارواح وندير لكم منها. هادو هما الناس اللي قاعدين يبيعوا في الريح. لحد الان نحب نتصل بلي فولويرز تاوعي اللي مولفين يتعاملوا معايا انا، اسكو فيكم واحد اللي عنده يعني quelqu'un qui a une raison de se plaindre de mon travail. La différence بين هاد الداب هذا وانا سي كو انا قريت في الجامعه، انا راني قريت في الجامعه، جي سكون ابل ان ديبلوم جوريديك سوبيريور، باش يجي ان نان كيما هذا يجي يبقى الحاجه اللي نحطوها احنا يولي هو يكذب فيها، اللي يتبعوا داب كيفو. هذه هي، هذا واش بغيت نقول لكم يا جماعه، والسلام عليكم.